مرة بعمرك. جاي شو تسوي جاي؟ ليش تتعنى وتتعب قدامك؟ تخاف من كلمة معاتب لو لأحد لامك. جايني شو تسوي جاي؟ ليش تتعنى وتتعب قدامك؟ تخاف من كلمة معاتب لو لأحد لامك. أنا ما رايد تجيني لأن جتني سهامك، وعرفت كل شي عرفت ومكتفي بها. جايني شو تسوي جاي؟ جايني وش تسوي جاي؟ صديق ابدا ما عاتب، ولا اقول ما اجاني، ولا اقول فلان وفلان ايش عجب انسان. صديق ابدا ما عاتب، ولا اقول ما اجاني، ولا اقول فلان وفلان ايش عجب انساني. وبس اكف العشرة وانسى وقت لي بقلبي حناني. انا تيزاب اصبحت لا تظن ما جايني شو تسوي جاي؟ جايني وش تسوي؟